بتبيع ايه يا عروس؟ وري. ده ايه؟ صراصير؟ ده صرصار، استنى. خدي المبيد موت. لا ده بتاع الحشرات الطائرة. بتاكليه؟ انا اسمع ان فيه بروتين. بروتين كويس، بتاكليه ليه؟ ما تاكليهوش. عليك حكم ولا؟ ولا دي بتبيع بالكيس. بتبيع الكيلو بكام عندكم؟ كيلو ده عندنا ببلاش، بنضربه بالشبشب ونرشه بمبيد وكده. اه دي بتعبي في الكسرولة. بتضحكي على ايه؟ دي كارثة دي. لا ده اللي بيطير ده انا بخاف منه، سيبيه. الله، دي خنفسة. الطبق ده مشكل. انت مشكلة حاجات وبتبيع. اه ده دي. ما تاكليه. كرانشي. ما تاكليهاش. بتاكليها ليه؟ ما تاكليهاش. دي كبيرة دي. ده ايه ده؟ دي جرادة. دي تنين ده ولا ايه؟ اوعي تاكليها، خلاص احنا عرفنا انه بيتاكل. تاكل بتفصصها. بتفصصها جامد. انت في حد معاكي؟ فيليه؟ خليتيها؟ فيليه؟ ليه بنعمل كده؟ تاكلوا صراصير ليه؟ حرام عليك. باي باي.